طيب احكي لي عن إنجازاتك. عمري حكيت لك عن المرة اللي تعينت فيها موظف الشهر؟ لا، ما عمرك حكيت لي، وهاي أول مرة أشوفك في حياتي. طب خليني أبدأ من اليوم اللي رحت قدمت فيه على الوظيفة. في يوم من الأيام كنت رايح على مكتب أعمل مقابلة. طبعا شاري منكوش، مو لابس رسمي، لأنه رنوا علي وقالوا لي تعال بسرعة. ولأنه ما عندي خبرة بالمقابلات. هو مش ما عندي خبرة بالمقابلات، بس تاريخي معهم سيء. أول مقابلة أعملها كانت مع واحد كويتي. كنت كتير مبهور بلهجته وطريقة كلامه، لأني ما سمعت اللهجة الكويتية إلا بالمسلسلات. كنت كتير مبهور لدرجة لما سألني سؤال، بدل ما أحكي له أو أيوة أو حتى نعم، حكيت إيه. طبعا من نظرته عرفت إنه ما راح أشوفه مرة تانية. مع مين عم تحكي؟ تاني مقابلة أعملها في حياتي كانت على التليفون. كنت لسه صاحي من النوم ومتأكد إني كنت أسوأ حدا تعمل معه مقابلة على التليفون. سألتني: معك شهادة في مجال الجرافيك ديزاين؟ لا، معي شهادة هندسة معمارية وبعرف أشتغل فوتوشوب. صممت لوجوهات لأصحابي يعني ما بتعرف تشتغل إلستريتر وإن ديزاين؟ لا، بس أصحابي بيقولوا سهلين بقدر أتعلمهم أونلاين. طبعا لأني صاحي من النوم ما كنت بعرف إنه هاي مقابلة. متى اكتشفت؟ بآخر المقابلة سألتني: كم الراتب اللي بتتوقعه؟ وطبعا ما عندي أي فكرة عن راتب الجرافيك ديزاينر. قلت لها: قد ما بتعطوني باخد. طبعا سؤال كم الراتب المتوقع سؤال شائع وله طريقة جواب بروفيشنال وله أجوبة غبية زي جوابي. أنا مبتدئ، وحتى بالنسبة لمبتدئ سيء بما يتعلق بالتقديم لوظيفة. كنت أبعت إيميل وأتفنن وأنا بكتب: إلى من يهمه الأمر، أود التقديم للعمل معكم، وأعتقد أني سأكون إضافة إيجابية إلى شركتكم، حيث أني أتعلم بسرعة وبلا بلا بلا. مرفق بهذا الإيميل سيرتي الذاتية ونماذج من أعمالي. إرسال. نسيت أكتب شغلة: مع خالص تحياتي، بارت من عائلة تايم شو. إرسال. كنت بفكر إنه رح يقدروا حس الفكاهة تاعي لما أرسلت رسالة خاصة فيها تحياتي، بس أتوقع لحظي رح يشوف التحيات والرسالة الأصلية حتروح على الجانك ميل. المهم، وصلت على المقابلة اللي رايح عليها، وصراحة كانت مقابلة لطيفة. المدير كان صغير بالسن وبيمزح وبيضحك، وكانت شركة ناشئة. على طول قبلوني. شركة ناشئة يعني عدد الموظفين مو كتار. بس قبل ما يقبلني سألني: كم الراتب اللي بتتوقعه؟ كم الراتب اللي بتتوقعه؟ قد ما بتعطوني باخد. كنت أشتغل أنا وبنتين، خلينا نسميهم لينا ومرح استنادا على أسمائهم الحقيقية. وكان المكتب عبارة عن مكان فيه أكثر من شركة ناشئة، ومو بس بمجال العمارة، في مطورين ألعاب، في بيعملوا تطبيقات، الباقي ما بعرف شو بيعملوا. ولأن الشركة اللي أنا فيها عددنا قليل، قلت هاي فرصتي أبدع وأتميز. طبعا لا أبدعت ولا هم يحزنون، خبصت بأول مشروع لأنه الحياة الواقعية صعبة. ولأنه هاد كان أول شغل أشتغله بالطلب التزام كامل، كل اللي اشتغلت عليهم أول كانوا بارت تايم جاب. بس على تاني مشروع تعلمت خطأي وعملت مشروع حبه العميل لدرجة إنه يجي يشوفني ويسلم علي من بلد تانية. وات؟ كان الشغل عاجب الكل لدرجة إني جيت بكل وقاحة أحكي للمدير: بدي أسافر أسبوعين أشوف أهلي اللي عايشين بالسعودية. والمدير وافق. فقبل ما أسافر قلت عشان ما ينسوني طبعت ورقة عليها صورتي مكتوب عليها موظف الشهر، علقتها بنص المكتب. الشركات التانية فكروا إنه مدير عملها وصاروا يباركولي ويحتفلولي. المدير صارت مسخر علي. ما راحوا لينا كانوا غيرانين لأنهم مو موظفات الشهر. بعرف إنه تعيين حالي موظف الشهر ممكن يبين تصرف ساذج، بس صراحة حسيت زي إني عن جد استحقيته. حسيت إنه تجاربي السيئة في المقابلات بالأخير أثمرت. فعشان هيك مو مهم لو ما كنت تعرف تقدم وظيفة أو لا، مو مهم لو حسيت إنه الناس ما بتقدرك، طالما أنت مقدر حالك. إذا بدكم تعرفوا الحقيقة، أنا مبسوط إني ما بعرف أقدم وظيفة. لا تنسوا تشتركوا بالقناة